ما شاء الله. ما شاء الله. خالدين فيها. ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. الله أكبر. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها. قل قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى قل إنما أنا بشر الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. ذكر رحمة ربك عبده زكريا نادى ربه نداء خفيا. صدق الله العظيم. ما شاء الله.